اذا كما كتشوفوا الاخوان، هذا الشخص هذا اللي هو سميتو مبخوت المري، عنده compte على الانستغرام وعلى اليوتيوب، على كل شيء باسم مبخوت المري. كلف نفسه وعمل عزومة على نفقته للمغاربة والتوانسه بمناسبة فوز المنتخب المغربي، وعرض على خوتنا التوانسه. كما كتشوفوا مبخوت المري الله يجزاه الخير، كيعبر على الاخوة اللي بينه وبين الشعب العربي الشقيق. كما كتشوفوا الكل فرحان، ومبخوت المري هو هذا شخص اللي عنده compte على الانستغرام وعلى نبغي لكم الدعم شويه. وهذه جماهير ارجنتينيه، ارجنتينا هادو معزومين حتى هما، جمهور ارجنتيني حتى هو حاضر معانا. Messi, Maradona, papá, y el Tomba siempre. هذا جمهور ارجنتيني حر. Argentina, vamos. كما كتشوفوا الاحباب، هذا السيد هذا الله يجزاه الخير كلف نفسه وعمل هذا المبادرة هذه الجميلة للجماهير العربية بمناسبة فوز المنتخب المغربي.